واه يا ناري، واه يا ناري، واه يا ناري يا خوتي، دخلوا تعرفوا فرطيطو، دخلوا يا خوتي تعرفوا محمد الازرق اللي قالك انسابو حك ليه الزنافر ديالو في الارض. انسابو يا خوتي قال لك دايرين في حاله وحك ليه الزنافر ديالو في الارض. واش هادشي بصح اخوتي؟ اش طاري واش واقع؟ وعلاش محمد الازرق طلع يعني النهار اللي جاب بنات وصال حتى حط الزوجة ديالو في الدار، عاد جاب بنات وصال هبطهم من الدار؟ علاش بوتينه ما عندهاش مع وصال؟ وعلاش بوتينه ما تجيش لدار وصال؟ وعلاش بوتينه ما عندهاش شي علاقة مع وصال؟ وكما شفنا الفيديو ديال البقبوقه د البارح، راه مشات البقبوقه بالكاميرا هي والمراه اللوز ديالها عند الام ديال مرات، عفوا، عند الام ديال بوتينه اللي هما انساب الازرق. هادشي صراحة تيضر في الخطر وتيعصب وتيمرض، وكل شيء باين وكل شيء واضح وضوح الشمس. اللايكات خوتي وال partage، وشكرا لكم وراكم عزاز وغاليين، نتمنى الدعم من هذه القناه. الله يجازيكم بالف خير وشكرا لكم. ويلا نكملوا الفيديو. وصال كاعيه ولا منوضاها مع وجدان على هذا الشيء هذا، بحكم وجدان يا خوتي قال لك تتشاطي مع بقبقه في الانستغرام. وصال اخوتي تتشاطي عفوا، وجدان تتشاطي وتتواصل مع بقبوقه في الانستغرام وتتعلق لها وتبارك الله عليك وراك جيتي منورة وراك جيتي فنه واللبسه جات معاك واللبسه واتاتك. ووصال اخوتي ما عجبهاش الحال ووكعات، والطهارة يا خوتي بكات، وفي الطهارة بكات. في هذا الفيديو كما شفنا وصال في الفيديو ديال سعيدة اللي تصور بطبيعة الحال البارح، يعني وصال ماشي عاديه، وصال ما حاملاش راسها، وصال مريضه، وصال حالتها حاله، يعني بقات فيها ولا جاتها بحال الشنطه. ان بعض الظن اثم. الناس اخوتي اللي تيقولوا هادشي هذا ولكن بالدليل والبرهان، يعني شوفوا، يعني يقدر يكون faux compte اخوتي اللي ماشي ديال وجدان وداير قلوبه للبقبقه وبغاو ينوضوا الفتنة والمشاكل، بحكم تيشوفوا وجدان عندها مشاكل دابا حاليا مع الزوج ديالها، وكما شفناها ولات تخدم دابا مع وصال وعلي، وبطبيعة الحال تيعطيوها ال paye ديالها بحكم عندها العايل، خاصها بومبيس، خاصها الحليب، خاصها الكسوة د العيال، يعني هادشي راه عادي وما كاينش غرام المشكل. ولكن هما بغاو يديروا ليها فتنة وبغاو يديروا ليها الصداع وبغاو يديروا ليها المشاكل، ولكن والله لا كانت لكم ما تحلموش بزاف وما تمشيوش بزاف وما تنويوش شي حاجة اللي ما كايناش واللي ما عمرها bien sûr تكون. ثاني حاجة غنهضر اخوتي على محمد الازرق. محمد الازرق اللي قال لك نسابو يا خوتي، قال لك ديرها في الرجال ونساها وديرها في النساء ولا تنساها. ولكن هنا تنشوفوا محمد الازرق داروها به رجال. هو الصراحة كاين غلط وكاين لحقاش محمد الازرق طاح على زنافر، وانا معاكم. انا هنا تنقول ال réaction محمد الازرق بصح راه طاح على زنافرو، يعني الشروط ديال انسابو هو اللي كاين. يطير ينزل مراتو عمرها تبان في اليوتيوب، يطير ينزل مراتو عمرها تسعل حتى السعله في اليوتيوب، لحقاش الشرط هو اللي قبل عليه وبالدليل والبرهان، بحكم اخوتي الاخ ديالها يعني فاهم وواعي وعارف هادشي هذا، وقال لي اوه انت ردي اختي تبان في اليوتيوب ولو خيالها. هو الصراحة ما كانش عليه يوافق، باش ما نكونوش كذابين، ما كانش عليه يوافق، لحقاش المرا المرات وكما تنقولوا الريريو والشوار شوارو، اختك على راسك من الفوق، بنتك على راسك من الفوق. ولكن اليوم صبحت الزوجة ديال واحد اخر اللي خاصو يحكم فيها بطبيعة الحال، يعني يبغي يجيبها فوقاش ما بغى هو، يديها ما يجيبهاش، ما بغاش ما يجيبهاش، ما يسالوش، يعني الريريو والشوار شوار. ولكن داكشي كامل، داك التفرطيط كامل ديال الازرق تضرب ليه كله في ال zéro حقيقة، وماشي كذوب اخوتي، وماشي كذوب، ماشي كذوب، ماشي كذوب. المهم ما عليناش، غنرجع اخوتي ال réaction. اللي قالت دواحه العنوان ديالك يا دواحه الطوط، العنوان ديالك الدود. فين شفتوا نتوما الدود؟ انا اخوتي وعييت ما نقلب اخوتي على الدود ما لقيتهمش. الدود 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 ماشي تبودود، والدود عندك في المخ ديالك، الدود تياكلك في المخ ديالك اللي تنوضي بدواحه وتنعسي بدواحه. دواحه قاضيه الغرض، دواحه عايشه الحياة ديالها، دواحه ما مسوقاش ليك، دواحه كما تنقولوا عايشه الحياة ديالها. واحسن حاجة الناس اللي قالوا الاجهاض اخوتي، انا قلت لكم الله اعلم، ان بعض الظن اثم، ان بعض الظن اثم، يعني واحد الحاجة ما شفناهاش ما ريناهاش، ما يمكنش لينا اخوتي نجيو ونحكموا على واحد الانسان واش حنا كنا معاها، واش كنا في الدار معاها، واش شاركت معنا الهضره، واش قالت لينا شي حاجه. يعني الواحد يضرب ويقيس ويعرف راسو اشنو تيقول. المهم اخوتي على القضية ديال الاجهاض، انا تنقول اخوتي وصال عمرها ما تفكر هادشي، الحمد لله بباهم بدارهم باصلهم بملكهم، بسميتو برزقهم. يعني علاش وصال مثلا عدير هاد الفعايل هادو؟ والحمد لله ما خصها حتى شي خير، كما كبروا هادو عيكبروا وحدين اخرين، خاص غير الصبر. ولكن وفي نفس الوقت وصال تحمد الله. علاش؟ حيت تبارك الله عندها الراجل ديالها معاونها، الوالد ديالها معاونينها، يعني كاين العوين. يعني علاش هي عتقنط؟ الواحد ما خصوش يقنط، فهمتوني؟ ما عندهاش قنط، تبارك الله الوالد ديالها دايرين بيها، كل مرة يجيو عندها، كاينه مناسبة حاضرين، يهزوا معاها العيال، يهزوا يعني مقابلوا معاها العيال. يعني علاش وصال عاد مشي مثلا وتعمل هذا الشيء هذا؟ ولو هذا الشيء ما عمره يكون. ونفرض حنا وصال مثلا طحت في هذا الموقف وبغات مثلا دير هذا الشيء، عالي مستحيل يقبل، عالي عارف بينه وما بين الله، حيت هادشي اخوتي راه مستحيل يكون. الحمد لله بباه ماشي حرام، يعني كما قلت لكم كما كبروا هادو يكبروا وحدين اخرين. ها هي وصال برعه كانت حبلة ولا كانت عادة تتمنى تحبال، ربي الحبيب عطاها جوج. غير النية يا خوتي، اييه قالك دير النية ونعس مع الحية، هذه حقيقة وماشي كذوب. وصال دارت النية وجاب ربي التيسير، عطاوها ربي الحبيب، عطاها جوج بنيتات وجوج عزار، اللهم لك الحمد. وإلا كانت شي حاجة مكتبه مرحبا والف مرحبا. هادشي اللي كاين اخوتي، واللي جات من عند سيد ربي تنقولوا المرحبا والف مرحبا والحمد لله عليها. اما على حساب محمد الازرق اخوتي، صراحة كما تنقولوا خلص الضريبة ديال الشهرة غالية الملعوق مع مدامته. هيا اخوتي، والشروط اللي قبل عليهم ربما يجي واحد النهار ويندم على حياته كاملة، ماشي على شي حاجة، حيت قناته تبارك الله طالعه وتتدخل الملايين. علاش الواحد عيوقف رزقه؟ واش كاين اخوتي؟ واش عندي الحق ولا ما عنديش؟